كالعادة. حبيبي. واش راك؟ ça va؟ خمس كلمات عندهم علاقة بكره القدم، نعطوا لك الكود تاع الويفي. Goal, Goal. offside, goalkeeper, stadium, yellow card, red card, Messi, ميسي. FIFA. فيفا. الله يبارك، ما شاء الله حبيبي. واش لقيت سؤال باش نقولوا ب l'anglais الجزائر راح تربح على سويسرا؟ Algeria الجيريا will سوف beat beat Switzerland. Switzerland العزيز. حبيبي، how are you؟ كنجيب ترجمه هذه الجمله، اليوم عندي بزاف صوالح نديرهم باللغة الانجليزيه، نعطيك الكود تاع الويفي. يلا let's go. Today I Have a lot of الله روف، روح روح روح. صعيبة. صعيبه، ما لقيتهاش. روح صح ابراهيم، لو كان نلقاك abonné مستر بحم في الانستغرام نعطي لك cadeau. يلا go go بحمد go بي. ندير لك abonné. ما شاء الله abonné. أنا ربحت ما شاء الله، معمر بلي جابالي، يعطيك الصحه، الله يبارك حبيبي ابراهيم. دوكا كيفاش نقولوا باللغة الانجليزية عندي بزاف صوالح نديرهم؟ نقولوا I have a lot of errands to do، I have a lot of errands to do. هذا الكتاب ديالك لابراهيم. Finally تلاقينا، ça fait plaisir. تلاقينا وتحصلت على الكتاب تاعك. تستاهل كل خير حبيبي الله الغالي. يحفظك. ما تنساوش تابوني مستر بحمد باش يلحقوكم فيديوهات كيما هذه وتتعلموا معايا الانجليزيه.